احلى تحية لكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس ومهنيين. توحشتكم حبيباتي، donc قلت نجيب لكم فيديو ونجيب لكم recette معايا. وما نساوش البنات اللي مازال ما اشتركتش تشترك معنا في القناة وتفعل الجرس باه يلحقها كل جديد نحطوه كل مرة، وما تنساوش j'aime و commentaire باش تدعمونا وتحفزونا اكثر ونكونوا دائما في القمه البنات ونواصلوا مع بعض. اذا البنات la recette تاع اليوم هي عبارة عن كيك ولا مسكوته بالليمون، بنكهه الليمون، يعني بكريمه الليمون، حاجة مليحة بزاف ومنعشه في السخانه هذه والصيف. donc البنات بلا ما نطولوا على بعضنا وما نكثروش الهضرة، نروحوا مباشرة les ingrédients تاع الوصفة تاعنا وطريقه التحضير. يلا فرجه ممتعة حبيباتي. La première des choses البنات، نبداو نخدمو مع بعضنا la crème au citron. نحتاج لهنايا نص كاس سكر عادي. انا درت هاد العبر تاع الكاس، تديري اي واحد عندك ولا حسب ال moule تاعك. عندي لهنايا نص كاس تاع عصير ليمون، عندي la pâte arôme تاع ال citron تكون ملونة يعني، وعندي لهنايا la vanille كمية مليحة، وزوج بيضات كاملين، و les zestes de citron. يعني نحطو كلش في la casserole تاعنا، نكسر البيض، هكا، ونزيدو شوية la vanille. انت الى عندك vanille liquide خير وخير، يعني يجيك مليح، يعني ما يكونش ملون. ونخلطو هكا ب un fouet، خلطو كلش، نحلو داك البيض ونخلطو مع السكر هاد المقادير، ومن بعد ندوها على النار حتى تعقد لنا وحنا نحركو فيها ما نخليوهاش. هنا نحطو la casserole تاعنا فوق النار ونبقاو نحركو فيها على نار متوسطه بال fouet تاعنا، يعني ما نخلوش la crème تاعنا ولا البيض هذاك اللي فيها يتكتل حتى تولي تشد روحها ونحوها. هنا هاو ليكم البنات بدا يعقد لي وانا نحرك فيه، يعني كاع ما خليتوش بهذه الطريقة حتى تتحصلوا على une crème اللي شوية épaisse، ماشي عقده بزاف وماشي خفيفة، يعني مايها بزاف كيما راكم تشوفوا. ومن بعد كي نخلطوها كيما هكا نطفوا. البنات لازم تحركوا باه ما تتكتلكمش، كيما تعرفوا les crèmes هادو لازم نبقاو نعسو فيهم كيما هكا. نحوها من فوق النار ونشوفوا التتمة تاع la crème. هنا البنات بعد ما عقدت لنا بعد ما عقدت شوية la crème تاعنا نحوها من فوق النار، يعني ما تجيش عاقده بزاف وما تجيش مايها بزاف. نزيدو لها زوج ملاعق كبيرة تاع مارغرين ونخلطو حتى تذوب مليح بالحرارة تاع la crème. نزيدو لها هنايا la pâte arôme goût citron اللي هي en même temps couleur en même temps goût كيما هكا. انا شوية درتها بزاف، يعني ما صحت لي شوية، donc جاتني صفرا بزاف، تي تحكمي فيها مليح بهذه الطريقة. نخلطو كلش حتى يذوب مع بعض كيما راكم تشوفوا. ديك الزبدة دوك تذوب لي في حرارة la crème تاعي هكا البنات. دوكا نروحو نصفيوها في صفايه ونحطوها تبرد معانا. انا البنات بعد ما تخلطت لي كامل نجيب هنايا صحن يكون واسع ونجيب صفايه ونصفي la crème au citron تاعي باش تجينا lisse، يعني ما تجيش فيها القشور ولا les zestes تاع citron. donc نهبطو كامل كمية في الصفايه تاعنا بهذا الشكل، ونعاونو روحنا ب la spatule ولا ملعقة هكا حتى نهبطو كامل la crème. ديروا البنات صفايه اللي تكون شوية مفتوحة، يعني ما تكونش مغلوقه خلاص. هكا هاكم كيما راكم تشوفوا les zestes تاعنا، شوفوا كيفاه نحيناه هكا باه تجينا الخدمة bien finie وتجي la crème lisse بهذه الطريقة. البنات نجيب un papier sulfurisé ولا papier film ونحطو en contact مع la crème تاعي ونخليه يبرد في حرارة المطبخ ولا في الثلاجة ولا كيما تحبي، ونكملوا مع بعض المقادير تاع الوصفة تاعنا. حبيباتي لهنا نجو المسكوته تاعنا ولا الكيك تاعنا. عندنا زوج بيضات كبار، عندنا قرصة ملح، la vanille، عندي ملعقة صغيرة تاع خل ابيض. البنات الخل هنا راح يعطيها واحد الخفة والهشاشه عجيبة. عندي هنا 7 ملاعق بهذه الملعقة الكبيرة حليب، 7 ملاعق زيت، 7 ملاعق سكر، و7 ملاعق bombé شوية تاع فرينة، ونص paquet ولا نص sachet تاع levure chimique. بطريقة البنات، نحطوا البيض مع الملح والسكر تاعنا ونطلعوه بال batteur بهذه الطريقة حتى يولي ابيض وحجمه يتضاعف، يعني بهالطريقة. غنخلط انا البنات، نزرب لكم هنا باه ما تجيكمش la vidéo بزاف ممله. بهذه الطريقة نبقى نطلعو فيه واحد دقيقتين ولا 3 هكاك. هكا البنات، هاوليكم القوام. نجيو هنا نضيفو الزيت بشوية ونحركو مازال بال batteur تاعنا بهذه الطريقة. نبقاو نضيفو فيها غير بشوية فقط حتى نكملوها كامل، وحنا رانا نضربو بالخلاط. هكا البنات، نروحو نزيدو لها دوكا الحليب نتاعنا اللي هو ثاني 7 ملاعق حليب البنات، ما سخون ما بارد عادي. هكا ونحي بنات دوكا ال batteur هذا، نوليو نخدمو بال fouet. نضيفو la vanille تاعنا، نديرو كمية مليحة، ونضيفو الخل، ملعقة صغيرة تاعنا تاع الخل كيما راكم تشوفوا، انا درت خل ابيض هكا، ونبدا نخلط فيه. من بعد ندخلو la farine تاعي. هنا حبيباتي شوفوا كيما راكم تشوفوا الخليط تاعنا بعد ما طلعناه تاع السوائل كامل، يعني طلع مليح. نجو لهنا نصفوا la farine تاعنا اللي هي 7 ملاعق كبيرة تاع فارينه، ما تكون معمره بزاف bombée، ما تكونش ممسوحة. نزيدو لها نص paquet تاع levure chimique ونصفيوها على 2 ولا 3 fois، يعني la même façon que la génoise، يعني كيفاش نديروها ونخلطوه من الفوق لتحت، c'est pareil la même chose. هكا من تحت الفوق باه نخليو البسكوت تاعنا الكيك تاعنا خفيف، يعني ما يهبطش هذاك الهواء اللي فيه بهذا الشكل حتى نكمل la quantité تاعي تاع la farine. وهاي ليكم تحصلوا على هاد القوام اللي ما يكون خفيف ما يكون ثقيل، يجي في النص، يعني juste ما ترسمي هكا par exemple 8 ولا تبقى مقارديه الشكل تاعها. هكا البنات، نجيب un moule ولا بلاطو ولا واش ديري انتي، un pyrex انا عندي دهنتو بشوية مارغرين، تقدري تسبودريه تاني ب la farine كيف كيف، تدهنيه بالزيت la même chose، ما كانش يعني اشكال. هكا تفرغيه وتسويه ب la spatule تاعك، يعني تعدلي له السطح باه ما يجيش طالع وهابط كيما تعرفوا. هكا البنات ندخلوه le four على 180 درجه pendant 20 minutes ولا 25 minutes، ديو le four تاعك يعني حتى تحمر لك. من هنا المسكوته تاعي ولا الكيك تاعي راهو طاب لي، شوفوا كيف حمر très bien. تستيوها ب cure-dent البنات، كي طيب لكم تنحوه تلقاوه ناشف، يعني طابت لكم bien. جيبوه لهنايا، هي راهي بردت تماما البنات، خليتها واحد نص ساعة ولا ساعة. وتجيو لهنا تجيبوا ال sirop اللي فيه نص كاس تاع سكر كبير و كاس كامل تاع ماء، تحطوه يغلي على النار مده 10 دقائق، كي يغلي طفوا عليه، تزيدوا له طرنشه تاع قارص بلا ما ننسى، تخلوه يبرد البنات. لازم المسكوته باردة والشربات تاعنا باردة. بنات انا هكا هنا ندير بشوية تشرب لي ونزيد ندير، يعني ما تلحوش ضربه واحدة باه ما تعجن لكمش، يعني en tout cas يعني مش حتعجن لكم، هي باردة وشربات باردة البنات. هكا نبقى نضيف بشوية، انا كفاتني الكمية هذه كامل، انتي ديري وشوفي يعني هكا حتى تشرب لي وتجيني طرية، نخليها تشرب مليح تزيد تبرد، ونروحو نخلطو la crème chantilly. حبيباتي لهنا نجو نبريباريو مع بعضنا la crème chantilly. عندي لهنايا كاس غير ربع crème chantilly، ديري الكمية اللي عندك، او عندي لهنايا نص كاس تاع حليب يكون بارد، بس لازم يكون بارد، نحطوه في bol كيما هكا، نطلعوه بال batteur تاعنا على اقصى درجه، نخلطو البنات حتى تتماسك معنا تقريبا 5 دقائق ولا 6 دقائق بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا. انا جربتها لكم البنات برك باش ما ندوش بزاف الوقت يعني في هذه المرحلة. بهذه الطريقة البنات نبقى نخلط حتى نحصل على قوام متماسك. البنات نقلبوا. bol تاعكم ما راحش تطيح la crème تاعكم. كما تعرفوا بلي متماسكة. نتوما استعملوا مده 5 دقائق ولا 6 دقائق عليكم. حبيباتي، لهنا كيما راكم تشوفوا هاو تنحى لي كاع المقطع تاع كيفاش حطيت la crème chantilly على المسكوته تاعنا ولا الكيك تاعنا. يعني في بالي كنت نصور وانا ما كنتش نصور. donc البنات، نتوما تطليوها كامل ولا ديروها على الفوق على السطح تاع المسكوته تاعكم بعد ما تكون بردت وهي اكيد، و la crème تاعنا و la crème chantilly تاعنا تكون بارده. نمسحوها كامل، نيطاليوها من الفوق بشكل متساوي، نديرو quantité مليحة يعني باه تعود تبان الطبقة تاع la crème chantilly. ومن بعد نحطوها في الثلاجه، في ال congélateur، مده هكاك 15 حتى نص ساعة باه تشد لي روحها مليح مليح، باه كي نحط عليها هنا la crème au citron تاعي اللي كانت بردت لي هي ايضا. شوفوا كيف البنات la consistance تاعها، يعني ما جمدتناش بزاف. هكا نيطاليها كامل حتى هي من الفوق، يعني كي يعود الاخر la crème chantilly شاده روحها وجامده و la crème au citron تاعنا ما رايحاش تتخلط، يعني يعودوا les couches تاعنا مسيباريين. كيما راكم تشوفوا، نحيت البنات على فكرة نحيت شوية من هاد la crème au citron، زدت لها شوية cacao noir وخلطتها مليح ودرتهم في la couche à deux كيما هكاك، يعني بالطريقة وباه نديرو les zigzags تاعنا. كيما كنتو تشوفوا نسويها شويه، نخبطها باه تتسقم لي، ونجي ندير les zigzags هكا في العرض هكا بهذه الطريقة حتى نكمل كامل la surface اللي عندي، ونشوفوا مع بعض كيفاش رايح نتحصلوا عليها. يعني نروحوا جايين خطوط رايحين جايين كيما هكا حتى نكملوها كامل. البنات، لهنا راه راح لي المقطع تاع كي درت les zigzags، يعني تجيبوا cure-dent وتروحوا في الاتجاه معاكس ذهابا وايابا حتى تحصلوا على هاد les zigzags تاع الملفوي. نجيبوا البنات نقطعوها. من المستحسن انكم تخلوها تريح مليح ليلة كاملة ولا مده مليحة باه تقدروا تقطعوها ويجي شكلها متحوف. نتلاقاو البنات بشكل نهائي. البنات، لهنا نجي نقطع لكم morceau، تشوفوا كيفاه يجوا الطبقات، كيف تجي هشيشه وطريه، يعني من ال sirop اللي درناه و même temps la crème chantilly هذيك مع la crème au citron، يعني مزيج هائل، يعني اذواق رائعة كما راكم تشوفوا. انا لهنايا شوية زادت لي طابت لي شوية بزيادة من التحت وما عسوها فقط، انا شغلت عليها على بها شوية تحمرت لي بزيادة. وما تنساوش تفعلوا الجرس باه يلحقكم كل جديد نحطوه يا البنات. لهنا نقول لكم اتهلاو لي في روحتكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سلام، ان شاء الله تعجبكم la recette هذه البنات وتنال اعجابكم. ما تنساوش تدعمونا في القناة الى عجبكم المحتوى وديروا لنا j'aime و commentaire وتابونيو الى مازال ما ابونيتوش.